يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتم عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم وصفتنا من أكثر الأكلات العراقية المشهورة واللذيذة. أكيد عرفتوها من المقدمة اللي هي الدولمة العراقية. خليكم معي لنشوف طريقة تحضيرها ومكوناتها. راح نحتاج لتشكيلة من الخضار. أنا هون حفرت الباذنجان والكوسة مسبقا وغسلتهم. وراح نحتاج لبصل وفلفل رومي، ممكن تستخدموا الفلفل الألوان، وورق العنب، وفيكن تستخدموا أي خضار انتو بتفضلوها مثل الطماطم والبطاطا أو السلق. هلأ راح نحط البصل بالميكروويف لحتى يفك معنا. بالبداية منشيل راس البصل بهذا الشكل ومنقصها من النص، بس ما بنوصل للأخير، ومنغلفهم بستريتش نايلون ومنحطهم بالميكروويف لمدة 3 دقايق. هون بعد ما طلعتهم نتركن على جنب وهن مغلفين. هلأ بعد ما بردوا شوي راح نشيل الستريتش ومنفكفك الطبقات بهذا الشكل. مثل ما شايفين بيفكوا بسهولة، وفيكن كمان تحطون بمي سخنة لحتى يفكوا إذا ما بدكم بالميكروويف. أنا خليت كام حبة أحفرن معكم، أكيد الكل بيعرف يحفر بس مشان المبتدئات. بالنسبة للباذنجان راح أستخدم الأداة الخاصة بالتفاح لأنه بتشيل كمية كبيرة من اللب مثل ما شايفين. وهلأ بكفي بالمحفارة العادية. وهيك صارت جاهزة. طبعا لب الكوسة والباذنجان ما بنرمي، راح نستخدمه بالحشو. هلأ الكوسة الحفارة العادية، بنعمل تحديد لللب بهذا الشكل لحتى ما تتكسر معنا، ومندخل الحفارة وبنسحبها، بيطلع بكل سهولة، والسماكة على حسب الرغبة. هلا رح ننتقل لتحضير الحشو. رح نحتاج ل3 أكواب رز مصري مغسول ومنقوع، ولحمة راس عصفور مقطع على مكعبات صغيرة، ورح نضيف لب الكوسة مفروم وبقدونس مفروم وبصل مفروم وطماطم مفرومة، ومنضيف لب الباذنجان. إذا كان طعمه مر لا تضيفوه، وشبت مفروم ممكن تستغنوا عنه إذا ما متوفر، وعصير ليمون، ورح نضيف معلقة طعام معجون فليفلة، ومعلقة طعام معجون الطماطم، ودبس رمان، وتمر هندي نقعته بمي سخنة وصفيته. هلأ البهارات راح نحتاج لفلفل أسود، بهارات مشكلة، كركم، بودرة الثوم، كاري، بابريكا، قرفة وسماق، وملح، ونص معلقة صغيرة حمض الليمون،
وآخر إضافة زيت الزيتون. نخلط المكونات كلها مع بعض. هيك صارت جاهزة. هلأ رح نبدأ بحشو الخضار. لا تعبوهن كتير لحتى ما يطلع الرز أثناء الطبخ. بنحشي الباذنجان وبنضغط عليه بهاي الطريقة. بس نشوف الحشوة وصلت لبداية الباذنجان بتكون الحشوة هيك تمام. والكوسة بنحشي نصها تقريبا أو أكتر بشوي. وهاي البصل. والفلفل. هلأ ورق العنب. بنفرد الحشوة وبنتني الأطراف بهذا الشكل ومنلفها. هيك صارت جاهزة. منكفي الكمية كلها بنفس الطريقة. ممكن تستخدموا السلق إذا ما بتكون ورق عنب، وممكن تستخدموا الورق العنب والسلق. هيك بعد ما خلصت الكمية كلها وحشيت الخضار رح ننتقل لحتى نرتبهم بالطنجرة. حطيت بالقاعدة ريش لحمة، فيكن تستخدموا أي نوع لحمة بعظمه. رح نحط لهم رشة فلفل أسود وبابريكا وملح وزيت نباتي. ممكن تستخدموا أضلاع السلق أو الكرفس. قاعدة الطنجرة رح نحط الثوم والفول الأخضر وهلأ رح نضيف الخضار. وهيك صارت جاهزة. رح أحطها على نار عالية لمدة ربع ساعة بدون ما أضيف أي سوائل لحتى تندع اللحمة والخضار تنزل السوائل. منغطيها ونتركها لمدة ربع ساعة. بهالوقت هذا رح نحضر الصلصة. رح نحتاج لتمر هندي ومعجون طماطم ودبس رمان ونص معلقة صغيرة كاري وثوم مهروس وملح ومي دافية. كمية الصلصة مو لازم تكون كتيرة عشان الخضار فيها سوائل. هيك صارت جاهزة. هون بعد ربع ساعة رح نحط أي طبق حرارة والتتقيلة ومنضيف الصلصة وبنتركها على نار عالية لحتى تغلي. هون بعد مرور ساعة شلت التتقيلة وغطيتها وبتشوفوا إذا محتاج مي ممكن تضيفوا لها شوي بالتدريج. هلأ هون بعد مرور 3 ساعات ونص استوت وصارت جاهزة والصلصة نشفت تقريبا. رح نقلبها على الخبز العراقي. هاي كمية الصلصة اللي بقيت معنا. شوفوا اللحمة كيف دايبة
وأخدت اللدعة المطلوبة. والبصل بصراحة طعمه جدا لذيذ. ولهون مثل ما شايفين بتكون خلصت وصفتنا لليوم. بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم بالتعليقات. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد أنا بنزله.